الله اكبر. هو صايرة يعني سرعة ولا مجاعة عندك؟ ما بتلحق تفتح السندويشه. كل يوم تحدي جديد بين جواد. بحياة ربك هذا جاي قال بيتحداني على شاورما. هون المشكلة هسه الاخ ما بيعرف شو القصة، فمحمد رح يورجيه شو القصة. انا والله العظيم يعني شاورما لو قايل لي على خروف مكتف. والله احسن من الحب والزواج الشاورما، والله احسن من الحب والزواج الشاورما. الله يرحمه لجدك. قبل ما اعد لثلاثة نكون محمد خلصها. خلصت مع محمد. شو والله ما خلصت. كول ابو حميد. انا معي وقت حط كاتشب كمان. يلا حط كاتشب. محمد، اللهم صل على النبي، لقمة واحدة كان خالص نصها. يلا محمد، يلا يا شباب. إنه تمساح بيلوبونج كينج. لنشوف مين راح يلحق. الله اكبر. يلا شوف، يلا محمد. محمد انا كراميسين كراميسين كراميسين. لسه جوعان. هلا هيدي طب وحدة وحش. جيب لك وحدة. وحدة؟ اثنين. وجبة. وجبة. محمد دخل كمجاعة، ما دخل كتحدي. شو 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 ما شاء الله يعني خلصها يعني. اللهم صل على سيدنا محمد. للأمانة بدك تحكي لي كيف شفت لي محمد يعني بالأكل، بعيدا عن محمد إنه برا، احكي لي انت. سرعة غير طبيعية، سرعة غير طبيعية، غير إنسان، ما هو إنسان. هل هو صايرة يعني سرعة ولا مجاعة عنده؟ يعني هي مجاعة وسرعة مع بعض، مجاعة وسرعة، يعني تمساح، أنا مثل ما بني آدم. هو محمد ما بني آدم، أنت هلا رح تتعرف. أنا من 11 سنة بعرف إنه محمد ما بني آدم. إذا أنا مثلا عم تدخل كورسات تعليم، أنا عم بدخل كورسات أكل. عرفت كيف؟ إنه الصبي أول، هلا أنا بعرف ماضيك منيح، بس أنت إنه كان في لك تراعي ظروف للصبي، يعني أحكي لك كلمة وأقول لك كلمة لإله لأنه أنت صدمته يعني. مثلا كنت رح خليك تحداه، فأنا خسرتك. إذا تحداه أنت ما بتلحق تفتح السندويشة، عرفت كيف؟ فأنامله بتحكي، أنامله بتحكي قصص، هو ما بيعرف. أنت جواد عامل كورس على التليجرام، 200,000، كيف تاكل السندويشة بسرعة. تحديات يرجع يتحداني عن أي شيء. أنتوا خليهم، اسمع، خليهم يعلقوا، تمام؟ أي تحدي بدكم إياه وتحدى، بس ما طبعا هو هذا ما اسمه تحدي، معه ما له تحدي. وانا جاهز لاي تحدي، اكل شرب، ومحمد جاهز كمان. معك؟ لا مع جواد. اذا معك لا.